اكو مرة عاجر عيالها متزوجة صارها 9 سنين، عيالها قالوا لها راح نطلقك، قالت لهم انطوني مهلة شهرين ووراها انا قلت لكم طلقوني. راحت لابو فاضل وقفت بالباب ما طبت زارت، قالت لابو فاضل انا كل مرة ازورك وانا مرة عاجر، اقسم عليك بشيلة زينب رايدت لي وليد واسميه عباس نذر علي. ردت المرة شاء الله ببركة الإمام العباس أن يكون لهذه المرة ولد. أخذت الولد وراحت لأبو فاضل، إيش قالت له؟ قالت له جيت أشكرك بس عندي طلب النوب، الولد صار وإجا وعباس سميته، بس محتاجة زينب خاطر تربيه. تقول له ابو فاضل اجيت اشكرك بس عندي طلب النوب، الولد صار وجا وعباس سميته، بس محتاجة زينب خاطر تربيه، يقولون الاخت تعتني بتربيه.